هذا غيمشي يتشوى وغندير فيه شي مليحه وتشد معاه شي فيلم وخليني من شيبس. انا جبت لكم البلوط ديال النصارى، النوازيت ديال المسلمين، قسطال لو شاتيني، الوقيته ديالو ومهم بزاف، وبغيتي تعرف المزايا الصحيه ديالو ما تسكروليش. وعكس ما يظنه الناس فيه سعرات حراريه وبالتالي كيغلط، لا هذا فيه سعرات حراريه، فيه كربوهيدرات تقريبا 45% ديالو كربوهيدرات، ولكن فيه الياف، وبالتالي فالمؤشر ديال الشبع ديالو طالع. ملي كتاكلو الكريلين او الهرمون ديال الجوع كيتمسح، كتحس براسك شبعان لمده طويله، وبالتالي ما كتدخلش سعرات حراريه بزاف. فيه اللوتين والكزيونتا مزيانين للشبكيه ديال العين، فيه ليلاجيك مزيان للصحه ديال القلب، فيه البوتاسيوم بالتالي كيقاد الضغط الدموي، واللي مهم بزاف هو انه فيه الياف. وبالتالي ملي كنهضر على الياف جيده يعني انه يغذي البكتيريا النافعه، والبكتيريا النافعه كتنتج ليه واحد الاحماض دهنيه قصيره القامه اللي هي جيده جدا للقولون. هذا واخا فيه كربوهيدرات، الا كليتي كميه قليله 5 حبات 6 حبات ما غيطلعش لك نسبه السكر في الدم بالزربه. علاش؟ حيت فيه الياف. بطبيعه الحال بمضادات الاكسده اللي فيه غنقص الالتهابات، نقص الاحتماليه ديال تكون الاورام. ولكن قول لي كيفاش كتاكلوا في راسك؟ تقدر دير واحد الغلط كبير الا ما كملتيش الفيديو، هو انك تبغي تمشي طيبو غديرو في الفران. الا درتيه في الفران وما تقبتيش بالفنيته يقدر يطردق لك في الفران. وباش ما ننساش واحد المعلومه اللي هي مهمه، هو ان هذا فيه واحد مضاد الاكسده تيتسمى ليطانا، اللي كيتعتبر مضاد تغذيه اللي كيحبس الامتصاص ديال مجموعه من المعادن، ومنين كتشويه ولا منين كتسلقوا ليطانا كينقصوا بزاف، دونك ما ناكلوش خضر. قول لي في التعاليق كيفاش كطيبوا بالنسبه للناس اللي كيستهلكوه. بارطاجي لي هذه المعلومه مع اصحابكم، واكي عاور ربي.